فلوسها يا هنا. بسبب امراض السرطان بتاعت الفاكهه منكم وبسببكم. والله يا ابله واحنا اللي زرعنا الجوافه. طب رحمه امي الغاليه كده. يلا بقى اللي مش عايزه. انا بقول لك يا رب عماله تقول لي جوافه وسرطانات. انا بقى اوريك الكلام اللي عامله من الاحتفال وشكله. الناس تمشيها عماله تشتم. واحده عامله زن اللي متسلط عليها. ربنا يبص معاها عيله. بنتها كلها خلاص امها وشدها معاها بنتي صغيره قد عيالي. بنتها مش راضيه بالطلب بتاعها. ربنا يا سيدنا ربنا هيوريها. والله العظيم معانا 24 عائله وحسبنا الله ونعم الوكيل فيها. عشان احنا لو ضعفنا ولا كلمناها تسمع معلش. انت لو مش لو انت مش ظالم ولا حاجه تستاهل، لو انت ما عملتش حاجه وتيجي تزيد في اكل عيشك يعني انت ربنا يعني. اعزونا على سبب. والله ما عاد ما كلمناها. يا هنا انت يا فتى جابت لنا السرطانه مش عارف ايه. بلا قبل لو احنا عملناها في بيتنا قبل الجوافه. نتمنى يا ست جايبه سرطانات احنا لو بايظه بتاعها ما يغيرهاش حاجه. قبل انت مستخدمه حاجه في فلوسك ايه؟